مرحبا، اهلا وسهلا معكم برك بيبي يحييكم في حلقة جديدة. في هذا الفيديو هذا غادي سوف نتطرق للبروتين. اذا شفنا لي كاركتيرستيك في الفيديو اللي سابق، شفنا لي كاركتيرستيك دو لا ممبران بلازميك. On a dit que la membrane plasmique a plusieurs caractéristiques. Parmi les caractéristiques, on a parlé de la fluidité. On a dit que la membrane plasmique, il y a plusieurs facteurs qui touchent la fluidité. وهضرنا على parmi les autres facteurs قلنا بان la membrane plasmique il n'est pas asymétrique. وشفنا la structure ديال لي غلوسيد. وشفنا ايضا لا ستركتور ديال، قلنا بان لا ممبران عنده اون ستركتور اللي هي يعني بيكوش ليبيديك. وشفنا يعني لا كومبوزيسيون ديال لي ليبيد. دابا غادي نشوفوا بطبيعه الحال لي بروتيين. اذا لي بروتيين شنو هما لي بروتيين؟ الوغ لي بروتيين دون لا بيكوش ليبيديك. اذا قلنا بان الممبران بلازميك عنده جوج ديال الطبقات، جوج ديال لي كوش. Alors, B couches lipidiques sont émergées de molécules de protéines qui, grâce à la fluidité qui caractérise la membrane, peuvent changer de position en déplaçant latéralement. Ces protéines, c'est ce qu'on appelle les protéines intrinsèques, qui portent 70%, pénètrent partiellement ou bien traversent toute l'épaisseur de la membrane et débordent sur l'une ou sur les deux surfaces externes et internes. D'autres protéines, les protéines extrinsèques, sont dispersées sur la surface externe ou sur la surface interne de la membrane. إذا بطبيعة الحال شنو قلنا هنايا بكل بساطة؟ قلنا بأن البروتينات كاينين عندنا جوج الأنواع ديال البروتينات. كاين عندنا لي بروتيين اللي كيتسموا لي بروتيين انترانسيك. بروتين انترانسيك، انترا يعني لداخل، intrinsèque يعني il pénètre à l'intérieur de la membrane plasmique. يعني intrinsèque هادو كيشكلوا 70%. شنو هما لي بروتين انترانسيك؟ لي بروتين انترانسيك هما دي بروتيين اللي كيدخل جزء منهم فقط. اذا pénètre partiellement ou bien traverse toute l'épaisseur de la membrane. يعني تيكون هذا البروتين يا اما انترانسيك، يعني اش كنعنيو به؟ كيكون يا اما داخل جزئيا يا اما تيكون شاد طبقات بجوج ديال لا ممبران. وملي كنهضر على الطبقات بجوج يعني بحال المثال ديال القنوات. غنعطيكم مثال ديال بروتين انترانسيك. اذا كما كنشوفوا هنا هذا البروتين هذا، اذا عندنا طبقات بطبيعه الحال ديال، ها هما الطبقات. اذا عندي جوج طبقات. اذا عندي ها هي الطبقه الاولى هنا، وعندي الطبقه الثانيه. اذا انطلاقا من هذه الطبقات كنشوف البروتين اللي عندي. اذا البروتين اللي عندي فين شاد؟ اذا هذا البروتين هذا اللي كنشوفوه فين شاد؟ اذا بطبيعه الحال اذا جينا نشوفوا هذا البروتين، اذا هذا البروتين ها هو، اذا هذا البروتين كله داخل في الطبقات بجوج. اذا هذا البروتين داخل في الطبقات بجوج. اذا هو بروتين كيتسمى بروتين انترانسيك. سي ان بروتين كي باس دون لي بيكوش ليبيديك. داكشي اللي كنسميوه بروتين انترانسيك. اذا بروتين انترانسيك شرحنا شنو هو. اذا بروتين انترانسيك. وكان عندنا دي زوتر بروتين كيتسموا لي بروتين اكسترانسيك. اذا غنشوفوا اكزومبل ديال هاد لي بروتين اكسترانسيك. اذا كما كتشوفوا كان عندنا دي بروتين اللي هما بيريفيريك. اذا كاين بروتين اللي هو انترانسيك. اذا هذا كما كتشوفوا حتى هو بروتين انترانسيك. علاش هذا بروتين انترانسيك؟ لانه حتى هو شد واحد الجزء ديال، اذا داخل في طبقه واحده. اذا هذا عندنا لي بيكوش ليبيديك. اذا ها هما، اذا عندنا الطبقه الاولى وعندنا الطبقه الثانيه. بطبيعه الحال ما بين الطبقتين كاين حاجز اللي كيفصل بيناتهم، ها هو. اذا كما كتشوفوا كاين عندي هذا البروتين هذا اللي كاين هنا. هذا البروتين سي ان بروتين اللي هو كنقولوا انترانسيك لانه داخل في لا ممبران. داخل في لا ممبران كيتسمى بروتين انترانسيك. اذا كاين لو بروتين انترانسيك كاين عندنا دو تيب. كاين اللي كيدخل في ان سول كوش بحال هذا اللي عندنا هنا، وكاين اللي كيدخلوا في لي دو كوش بحال هذا. يعني هادو هما لي بروتين. اذا عندنا بروتين انترانسيك. كاين عندنا دوطخ تيب ديال لي بروتين اللي كيتسموا لي بروتين اكسترانسيك. اذا شنو هما لي بروتين اكسترانسيك؟ اذا قلنا لي بروتين انترانسيك كيشكلوا 70%، pénètre partiellement يعني جزئيا partiellement ou bien traverse toute l'épaisseur de la membrane. إذا les protéines intrinsèques كاش دائما partiellement يا إما l'épaisseur de la membrane كله et déborde sur l'une ou les deux surfaces. يعني تكون في واحد الواجهة ولا بجوج externe et interne. وكان عندنا d'autres protéines كيتسموا لي بروتيين اكسترانسيك. اذا كان التيب النوع الثاني هما لي بروتين اكسترانسيك. شنو هو بروتين اكسترانسيك؟ sont dispersés sur la surface externe ou sur la surface interne de la membrane. اذا هادو اكسترانسيك تيكون يا اما في لا سيرفاس اكسترن او لا في لا سيرفاس انترن، يعني ما تيكونش بينيتري في لا ممبران. غنشوفوا شي بروتين اكسترانسيك. ها هو عندنا بروتين اكسترانسيك باغ اكزومبل هنا. اذا باغمي لي بروتين اكسترانسيك كنتلاقوه ما داخلش في لا ممبران. اذا بروتين اكسترانسيك تيكون مثلا هذا، ها هو مثلا هذا بروتين اكسترانسيك. ها هو عفوا، مثلا هذا
بروتين اكسترانسيك. اذا هذا البروتين اكسترانسيك هو بروتين ما لاصقش ما داخلش في لا ممبران، كاين غير على السطح. اذا البروتين اللي تيكون على السطح تيتسمى بروتين اكسترانسيك. البروتين اللي تيكون داخل في لا ممبران يا اما جزئيا يا اما كليا، يعني il pénètre de la membrane partiellement ou totalement كتسمى بلي بروتين انترانسيك. اذا باين. اذا لي بروتين كاين عندنا جوج، بروتين انترانسيك بروتين اكسترانسيك. لي بروتين انترانسيك كي pénètre de la membrane partiellement ou totalement et les protéines extrinsiques النوع الثاني بروتين اكسترانسيك هما دي بروتين اللي تيكونوا في لا سيرفاس اكسترن او لا في لا سيرفاس انترن ديال لا ممبران. اذا هادشي واضح اكسترانسيك انترانسيك. فوالا هذه صورة كتبين لي ديفيرونت يعني كومبوزيسيون دو لا ممبران بلازميك. يعني كتبان لينا لا بيكوش ليبيديك، كيبان لينا لو سيتوزول اللي هو اللي كنقولوا سيتوزول هو غادي نشوفوا كاين عندنا السيتوزول وكاين عندنا السيتوبلازم. اذا السيتوزول هو الماده اللي كاينه وسط الخليه سون لي زورغانيت دي سو لو نويو. الوغ السيتوزول غادي نشوفوا التعريف ديالو. وكاين عندنا السيتوبلازم اللي هو السيتوزول بليس لي زورغانيت. كاين عندنا الكوليسترول بطبيعه الحال تيكون في وسط. اذا الكوليسترول هو اذا الكوليسترول تيكون ما بين لي بيكوش ليبيديك. اذا هذا الكوليسترول قلنا الانترفيان دو لا فلويديتي دو لا ممبران. قلنا بانه كل ما كثر الكوليسترول كل ما لا فلويديتي كتنقص. كان عندنا لي غليكوليبيد، كان عندنا بروتين بيريفيريك. اذا غليكوليبيد اذا شنو هو غليكوليبيد؟ هو واحد الغليكو. اذا غليكوليبيد غليكو هو سكر، ليبيد هو دهني. اذا هو واحد السكر فوق دهني. alors glycolipide c'est un sucre qui est fixé sur un lipide. Protéines périphériques, il y a des autres protéines périphériques ولا كتسمى les protéines extrinsiques. يعني هذاك protéine périphérique جانبي. كاين glycoprotéine. glycoprotéine هو الجليكوز اللي لاصق فوق البروتين. glycoprotéine يعني sucre glyco sucre sur un protéine. عندنا هذا البروتين هذا اللي كيشكل ان بور. هذا البور هذا كيشكل لنا قناة. هذه القناة il permet le contact ما بين l'intérieur et l'extérieur و il permet l'entrée ou la sortie de certains ions ou certains composés على حسب يعني على حسب les pores. Les protéines de la membrane ont une fonction bien déterminée. إذا هنا غادي نتسائلوا على شنو هي الفونكسيون ديال الممبران بلازميك. اذا شنو هما هاد البروتينات اللي كاينين في لا ممبران؟ عندهم واحد لا فونكسيون اللي هي محدده. سيغتان ترونسبورت دي سبستانس سبيسيفيك على الانتيريور و الاكستيريور ديال السيلول. يعني كاينين فيهم شي وحدين اللي كيلعبوا الدور ديال ترونسبورتور. يعني هما قنوات كيخرجوا ولا كيدخلوا المواد من داخل الخليه ولا كيخرجوهم لخارج الخليه. Alors, ce sont des transporteurs de substances spécifiques à l'intérieur ou à l'extérieur de la cellule. D'autres formes de canaux, quand les des canaux ou des pores à travers lesquels peuvent passer les molécules polaires pour lesquelles la double couche lipidique constitue une barrière. إذا كما كتعرفوا la double couche هي ليبيد. بطبيعة الحال لي ليبيد غادي يدوز منها فقط اللي هو ليبيديك. إلا كانت عندي شي حاجة اللي هي مميهة c'est ce qu'on appelle quelque chose qui est polaire. يعني بحال مثلا الماء مع الدهنيات ما يمكنش الماء يدوز في الدهنيات، تتكون شويه صعوبه. اذا كيكون واحد النفور ديال الماء من الدهنيات. اذا لا ممبران بلازميك كيتشكل من واحد الكميه كبيره ديال لي فوسفوليبيد اللي هما دهنيات. هاد لي فوسفوليبيد هادو ما كيخليوش ان اي شي حاجه اللي هي بولير بحال مثلا الجليكوز اللي فيه او اتش، بحال مثلا الماء، مجموعه ديال المواد اللي هي بولير ما كدوش فاسيلمون من لا ممبران. داكشي علاش هاد المواد هادو كيحتاجوا دي ترونسبورتور اولا كيحتاجوا دي كانو اللي هما سبيسيفيك بوغ تيديروا الترونسبور ديال هاد المواد هادو اللي هي بولير. إذن هاد المواد اللي هي بولير il nécessite des transporteurs ou des canaux spécifiques pour entrer à l'intérieur de la cellule. إذن أولا كتحتاج دي زوطخ فينومين اللي غادي نشوفوهم من بعد في لو مود دو ترونسبور. إذا هنا كان عندنا هاد لي كانو هادو كيلعبوا الدور ديال الترونسبور ديال لي موليكول اللي هما بولير pour lesquels le double couche lipidique constitue barrière. Il existe d'autres types de protéines. إذا كان عندنا أنواع أخرين ديال لي بروتيين tout aussi importants. كاين عندنا لي بروتيين سيل كي فونكسيون كوم دي ريسيبتور. كاين دي بروتيين اللي كيلعبوا الدور ديال المستقبلات. ملي كنهضروا على مستقبلات اي بحال مثلا المستقبلات ديال الهرمونات او مستقبلات ديال مواد اخرى اللي الدور ديالها هو كتلعب الدور يجو ان رول دو لا كومونيكاسيون اونتر لي سيلول. بحال مثلا كان عندي مثلا دي زورمون. هاد الهرمون هذا كيحتاج دي ريسيبتور. هاد لي ريسيبتور ils peuvent être protéiques. Autrement dit, comme des sites spécifiques auxquels se lient les substrats
كوم لي زورمون. اذا كاين بعض الخطرات تكون عندنا يعني دي سيت اللي هما سبيسيفيك. هاد لي سيت سبيسيفيك او نيفو دو لا ممبران كيتشكلوا يعني اللي كيلعب الدور ديالو هو هاد لي بروتين. اذا يمكن لينا نقولوا بان لي بروتين هما الجو كوم ان رول دو بارير. اذا هاد لي بروتين هادو كيخليو كيفيكسيو فقط يعني ايزون كما تنقولوا عندهم ان افينيتي. ايزون ان افينيتي فيغ دي موليكول. ملي شنو هي لافينيتي؟ هي انه كينجذب فقط لشي موليكول دي موليكول شي وحدين اخرين ما كيتسوقش لهم. اذا لا موليكول اللي هي سيبل اللي كتوافق معاه هي اللي كياخذها وكيدخلها بطبيعه الحال وكيدير لها لا فيكساسيون من بعد كيدخلها لوسط الخليه. Alors, c'est ce qu'on appelle par exemple les hormones. Et celles qui jouent un rôle de catalyseur de certaines réactions enzymatiques. ولا مثلا كاين اللي كيلعب الدور ديال المحفزات دي كاتاليزور ديال بعض certaines réactions enzymatiques. Alors هادو هما لي بروتيين. اذا هضرنا على لي بروتيين قلنا بان لي بروتيين كاين عندنا دي بروتين انترانسيك وكاين دي بروتين اكسترانسيك. وقلنا بان لي بروتيين يلجو لي رول لي بروتين اكسترانسيك قلنا انهم كيلعبوا الدور ديال لي ريسبتور او ديال لي زورمون او لا انهم الدور ديال لي ريسبتور ديال certains catalyseurs. وقلنا بان لي بروتين انترانسيك عندهم لو رول اي بو جوي لو رول ديال لي كانو اي il permet le contact entre l'intérieur et l'extérieur de la cellule. إذا سي بيان. دابا غادي ندوزو لي غلوسيد. في الفيديو الجاي غادي نشوفو شنو هما لي غلوسيد والدور ديال لي غلوسيد.